واخيرا الفلوس البلدي خرج لينا من البيضه. قلنا غادي يموت، بزاف منكم قالوا لي ما غاديش يخرج، غير لوح البيضه. المهم عشران هو خرج، شوفوا معنا كيفاش قادين اللعيبات هنايا. في الاول عشران كان مخرج غير رجليه من هذيك البلاصة اللي كنت حليت انا، الغلط اللي درت شويه. العشران كنلقى البيضة تشقات. هذا راه فيديو مع 5، مع 6 الصباح. العشران يلا باغي نعس حتى كنسمع واحد الصوت. نضت مع 7 العشران وانا نلقاه فقص، الحمد لله. هذا راه النهار الاول ديالو، راه باقي هنا، يلا فقص بشي دقيقة ولا 2 دقائق. العشران راه باقي فازق. صافي عشران خلينا هنايا في الفقاصه النهار الاول، هذا هو النهار الاول اللي كان في الفقاصه. المهم العشران كيف ما كتشوفوا معنا راه الحمد لله انا فرحان، حيت بزاف قالوا لي راه ما غاديش يخرج، راه غادي يموت. اما يا وليدات ديال السمان اللي كيسولوني عليهم، راه هما بخير وعلى خير. هذا النهار الثالث العشران ديال الوليد ديال الفلوس البلدي. بغيتكم كاملين تقولوا لي في les commentaires، شوفوا رجليه خرج فيهم الزغب، ما عرفتش علاش العشران، واش كيكون عادي لاصق فيه ولا هو فيه؟ ما فهمتش ال plan. كاملين خليو لي في les commentaires علاش رجليه فيهم الزغب. صافي عشران هنايا كيف ما كتشوفوا مشيت باش نوجد لهم البلاصة ديالهم فين غادي نحطو مع وليدات ديال السمان. اش بان لكم؟ واش نخليه معاهم ولا نحطو راسو؟ هزينا هنايا الشرابه، مشينا نحلوها باش نغسلوها. المشكل اللي لقيت معاه هو انه كيبقى طيح فيها النجاره بزاف، ما عرفتش علاش، دغيا كيتوسخ داك الماء ودغيا كيخناز ليهم. جبنا الطبسيل هنايا، غسلناه العشران حتى هو باش نحطوا لهم الماكلة ديالهم، مسحناه، نضينا ديك الامور مضبوطة ديال بصح. عمرنا الماء هنايا في ديك الشرابه، صافي غنسدوها، ديناها لهم العشران، حطيناها لهم في البلاصة ديالهم. وها هما الكتاكيت ديال السمان راهم بخير وعلى خير، وها هو الفلوس البلدي العشران حتى هو بخير وعلى خير. بغيتكم كاملين تعطيوني شي سميه نسميوه. راه اقسم بالله بزاف منكم قالوا لي ما غاديش يخرج لكم من العشران، راه غادي يموت، غير لوح ديك البيضه. وانا قلت خليها، خليته واحد 3 ايام وهو يخرج، الحمد لله وها هو بخير معنا. غنهزوه دابا، غادي نديو الحضانة عند خوتو نخليوه معاهم، واخا باقي هو كانف ما عارف والو، ولكن حطيته معاهم العشران. واخا في الاول بداو هما كينقزوا، بداو واحد وحدين بداو كينقبوه، ولكن ماشي مشكل، من بعد راه ولفوا العشران على بعضياتهم. صافي دابا مخليهم، انا الحمد لله راه فرحان العشران، واخا اول تجربه ليا ولكن ما صدقوش لينا الاخرين، ولكن هذا صدق الحمد لله. حيدنا داك البيض اللي خرج منه الفلوس. هما العزوه والوليدات الاخرين ديال فلاس ديال درهم راه كبروا، الناس اللي كيسولوني عليهم هما راه بخير. دابا نديروا لهم شي فيديو. فقاصه هنا طفيناها العشران، حطيناها ترتاح تنشوفوا اين بيض غنديروا فيها. كاملين خليو لي في les commentaires اين بيض نديروا فيها باش نفقسوا التفقيسه الجايه. تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.